وقلب بعدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الميكرو اللي كنستعمل كاملين عارفينه انه جابوا لي الاخ ديالي بمناسبة انني كملت 24 سنه، اللهم بارك وزيد في ديالك يا رب. وبمناسبة ان الاخ ديالي تا هو كمل 20 سنه، قررت انني غادي نجيب ليه واحد الهدية اللي هي هذه. انا مأكد بزاف انها غادي تعجبو. يمكن انها قليله في حقه، حكم هو ديما كيتهلا فيا. باش كملت 10 K جاب لي تيشورت في 10 K، وفاش كملت 20 K جاب لي تيشورت في 20 K، اللهم بارك. المهم دابا غنهود عنده لتحت باش نعطيها ليه. بقاو معنا باش تشوفوا ال réaction ديالو وتعرفوا شنو هي الهديه. ودابا انا مهود الدار لتحت ومهود معايا ال matériel، على اساس غادي نصور غير فيديو باش ما نبينش ليه. اخوان، الاخ ديالي دخل دابا للطواليت، يخرج غيجلس هنايا. فين غيجلس؟ غنعطيو الهدية ديالي. بقاو معنا باش تشوفوا الرد ديالي. المهم هو دابا جلس حدايا وانا حطيت ال matériel ديال التصوير باش يبان الفيديو مزيان، وعادي صحابني غير باغي نصور فيديو عادي، ولكن كلشي على ردة الفعل اللي ما كتبانش ردة فعل. والله العظيم واحد الاحساس اللي زوين، ولكن راه ما عرف راسو باش تبلع. زربه غير الله يا ربي تعجبك ويا ربي تجيك بعدا. والله تمشي دابا، والله العظيم كاين اللي يقول راه دايرها بيناتهم. والله ما على بالو، خدام على واحد الفيديو باغي يطلع على البارصه. وقلب بعدا. وبدا تشوف بعدا الحمد لله. نعاونو في الحلات، نعاونو ياك، نعاونك في الحل. المهم قول لنا نتوما اش يمكن يكون في هاد الكرتونه هادي. ها نتوما شفتوا الحجم ديالها، انا نعاونو في الحلات. قالت لي الاشارة كنعاونو في الحلان حيت الاخ ديالي دار رايد. ديما تيتهلا فيا، واخا قليله في حقك، ولكن المهم كيقول لك والله ما نعمش ولا لعمه. المهم واخا شي حاجة بسيطة، الامور البسيطة والله العظيم الا كيفرحوا. ها فقط للاشارة. وهو راك كملتي 20 عام البارح ياك؟ فقط واحد القضية زعما راه ما جبتهاش لي انا في نفس النهار باش ما نديروش بحال اليهود وما الى اخره. المهم انت يمشي story تاعي. وبالمناسبة راه شفت واحد story كان لاحو وما بغيت ندير ليه لا message لا والو، بس زعما راه ما على بالي والو، ما عارفش انا. المهم داكشي باقي اللصقات هنا، باقي لي جوج ديال الصفايط. سير الميك. يا سلام. الحمر. الله يجيب السهل حق الله. والله جبتها بعدا. جبتها. شفتيها؟ جبتيها بعدا. الله يعطيك الصحة مع الدميتسال. زوينة، الله يتم هيبة تبارك الله. المهم الصحة والراحة سيدي. الله يحفظك. باش بلا ما انا بعدا والله ما على بالي زعما. راه مية والله ما على بالي، اقسم بالله ما على بالي. وانا اصلا على بالي كاع ما شاف story كاع. ما ديتش جيتو شافو ولا لا. الله يحفظك. المهم تستاهل كل خير. المهم الاخوان باش ما نطولوش عليكم، اللي عنده شي خوه يتهلا فيه بابسط الامور، تقدر اي حاجة كتجيبها كتشكل الفرق. لو وصلتي لهنايا تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وتبارك الله عليك. بالصحة والراحة سيدي. الله يحفظك سي، الله يعطيك الصحة، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك، الله يعطيك.